طيب يا جدعان، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. معاكم صياد في شرح جديد ومميز، هنتكلم فيه مع بعض أو هنشرح فيه مع بعض جميع الاختيارات اللي أنت شايفها قدامك في محاكي جيم لوب. يعني هندخل من أول قائمة بيزك لحد قائمة جيم، هنشرح لك معنى الاختيار ده. يعني هخش على اختيار اختيار أقول لك معناه بالعربي، وكمان لو علمت عليه إيه الفايدة منه أو إيه الصلاحية اللي أنت بتديها للمحاكي علشان ياخدها من جهازك، وهل الاختيار ده هيفيدك ولا لا. أنت بعد ما تعرف معاني كل الاختيارات دي وإيه وظيفتها لو فعلتها، أنت هتبقى قادر تظبط إعدادات المحاكي بنفسك. مش هتحتاج تخش المقطع يقول لك انت هتحط واحد اتنين تلاتة وجازك هيبقى سريع، او تحط واحد اتنين تلاتة وجازك مش عارف هيبقى كام فريم. انت لو ركزت معايا في الحلقة دي صدقني هتعرف تظبط اعداداتك بنفسك من غير ما تدور على اي مقطع علشان يظبط لك الاعدادات، لانك هتبقى فاهم معنى كل اختيار بالعربي، وكمان وظيفته او ايه الصلاحية اللي انت لما بتعلم على الاختيار ده مثلا بتديها للمحاكي علشان يستغلها من جهازك. مش كده وبس يا جماعة، ده احنا كمان هنمسك القايمة دي او الثلاث شرط هنشرح لكم اختيار اختيار. يعني احنا في حلقة النهاردة حرفيا مفيش اختيار في محاكي جيم لوب الا ما هنشرحه ونوضح معناه بالعربي ووظيفته على جهازنا. وقبل ما نبدا في حلقتنا يا جدعان، عشان كل الناس اللي بتطلب الاي دي بتاعي في اللعبه، انا يا جماعه اسمي في اللعبه جنج صياد، والاي دي بتاعي زي ما انت شايف قدامك اهو، وهسيبه لكم كمان في الوصف مع امكانيات جهازي وكمان اقل امكانيات لتشغيل ببجي موبايل. يعني هتنزل في الديسكريبشن كده هتلاقي الاي دي بتاعي، تحت الاي دي مواصفات جهازي، تحت مواصفات جهازي ايه هي اقل امكانيات علشان تقدر تشغل المحاكي ولعبه ببجي موبايل بسلاسه على جهازك. من غير كلام كتير عشان الحلقه طويله، خلينا نخش في الشرح، ولكن مش عايزك تحرمني من اللايك والسبسكرايب. الحلقه تعبت فيها جدا حرفيا، الحلقه مليانه معلومات مش عايزك تقدم ثانيه واحده منها. انا مش بستفاد باي حاجه من ان انت تشوف دقيقه ودقيقتين زياده في المقطع، انا مش مفعل اعلانات على القناه. الحلقه بس كل دقيقه فيها اقسم بالله انا ببقى قصدي منها ان انا افيدك. لو في حاجه مش واضحه انزل اسالني في الكومنتات، وخلينا نبدا على طول شرحنا على بركه الله. هنا اول حاجه معانا بدايه ما بنفتح المحاكي بنروح نضغط على الثلاث شرط دول وبنشوف قدامنا مجموعه اختيارات. اول اختيار معانا ابديت تشيك، وهو المسؤول عن تحديث المحاكي لاخر اصدار موجود او نزل من الشركه. يعني احنا دلوقتي لو عايزين نعمل ابديت للمحاكي، كل اللي هعمله هاجي اضغط على الثلاث شرط دول وادوس ابديت تشيك، وهيبتدي يبحث عن اخر تحديث للمحاكي. انا ما عنديش تحديثات، انت لو عندك تحديث للمحاكي الرساله دي هتتغير معاك، وهتلاقي رساله تانية ومكان كلمه اوكي دي هتلاقي مكتوب ابديت، وبكده هتقدر تحدث المحاكي عندك بشكل عادي. هنا هاجي اضغط اوكي واضغط على الثلاث شرط دول تاني. تاني اختيار معانا مكتوب عليه لوكال اي بي كي انستليشن، وده من خلاله هتقدر تثبت اي تطبيق اي بي كي عندك. يعني كلنا عارفين ان كل العاب المحاكي نازله في المتجر بصيغه اي بي كي. هديكم مثال مثلا هنا على لعبه ببجي، خلينا نخش على التمب. هنا زي ما احنا شايفين ملفين بصيغة APK. انت لو عندك ملف هيظهر لك بنفس الشكل ده. كل اللي عليك لو انت عايز تسطبه على المحاكي هتيجي تضغط عليه بالشكل ده وتدوس اوبن، وهيبتدي عملية التسطيب على المحاكي. وبالشكل ده خلصنا من الاختيار التاني. خلينا كمان نعدي على اختيار سيتنج، مش هنخش له غير بعد ما نتكلم على الاختيارين التانيين الباقيين معانا علشان نخش نكمل بقية الحلقة في اختيار سيتنج، لانه طبعا محتاج شرح وكلام كتير جدا. هنا بالنسبة للاختيار الرابع معانا، دي أداة يا جماعة بتقدر من خلالها اللي انت تجمع معلومات عن جهازك ومعلومات عن اللعبة وتبعتها للشركة علشان تقدر تحل لك مشكلة معينة أو مشكلة مزمنة هي موجودة عندك وأنت مش لاقي لها حل. هنا زي ما أنت شايف أول ما فتحنا القايمة اكتب لي سيستم مايكروسوفت ويندوز 10 64 بت سي بي يو، نوع السي بي يو، الميموري، الدايركت اكس، كل حاجة عن جهازي، وكمان مكان تسطيب المحاكي وملفاته. هنا علشان أبعت المعلومات دي للشركة بشكل منظم عشان تعرف تقراها وتطلع لي المشكلة، كل اللي عليك إن أنت هتيجي تضغط على الثلاث شرط دول وهتدوس على الأداة وهتيجي تضغط هنا، هيطلع لك الملف ده واللي هتقدر تبعته للدعم الفني الخاص بمحاكي جيم لوب علشان يقدر يشوف ايه المشكلة اللي عندك بالظبط ويقدر يحلها لك. واخر اختيار معانا في القائمة وهو اختيار اباوت، وكل اللي في اباوت يا جماعة الموقع الرسمي للمحاكي، اتفاقية الاستخدام، سياسة الخصوصية الخاصة بجيم لوب. وكده احنا خلصنا الاختيارات دي كلها ونقدر نخش بقى للشغل العملي وقائمة سيتنج. هنا اول ما تفتح قائمة سيتنج هتلاقي على الشمال عندك بيزك، انجن، موديل، جيم. طبعا احنا عارفين ان قائمة بيزك مش مهمة خالص بالنسبة لنا، ولكن خلينا نتكلم سريعا كده عن الاختيارات اللي فيها. اول اختيار اوتو ران ات ستارت اب، الاختيار ده انا بنصح الاجهزه الضعيفه طبعا اللي هي تشيل علامه الصح من عليه. الاختيار ده يا جماعه مسؤول اللي هو يشغل المحاكي مع بدايه الويندوز. يعني ايه مع بدايه الويندوز؟ يعني اول ما تفتح الجهاز كده هتيجي تضغط على السهم ده تلاقي المحاكي اشتغل لوحده. لو انت مش عايز المحاكي يشتغل لوحده وعايز تشغله انت بنفسك هتيجي تشيل الاختيار ده، وطبعا ما تنساش تدوس سيف. تاني اختيار معانا وهو الخاص بالوتر مارك، والاختيار ده لو فعلناه مع بعض هنخفي اي علامه مائيه موجوده على اللعبه واحنا بنلعب. يعني ايه اي علامه مائيه؟ يعني كلمه ببجي اللي تظهر فوق على الشمال مش هتلاقيها ظاهره. لو في اي علامه مائيه من جيم لوب بتتحط على لعبه كمان مش هتلاقيها ظاهره. تالت اختيار معانا يا جماعه وهو المسؤول عن ضبط نوافذ المحاكي بشكل يتناسب مع شاشتك. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ما تجيش تفتح المحاكي مثلا تلاقيه عامل كده على الشاشه مثلا، ده شكل مش متناسب مع شاشتك، ده كده اسمه خطأ في النافذه. النافذه مش ماشيه
مع شاشتي، حجمها مش متناسب مع شاشتي. فهنا طبعا لازم نفعل الاختيار ده معانا علشان نسمح للمحاكي يشتغل دايما بشكل مناسب مع شاشتنا، ولا هو كبير ولا هو صغير ولا شكل النوافذ مش ماشي مع الشاشة. هنا ننزل لاختيار بوسكي، والاختيار ده يا جماعة لو علمت عليه هتقدر تفتح المحاكي باختصار من الكيبورد، وهو كنترول زائد حرف الزال. فهنا بعد ما فعلنا الاختيار ده ودوسنا سيف، خليني كده ادوس والمحاكي مفتوح كنترول زائد زال. زي ما انتوا شايفين المحاكي قفل، ويمكن لو فتحت هنا كمان مش هتلاقيه. طب كنترول زائد زال تاني، زي ما انتوا شايفين مع بعض المحاكي ظهر وكمان اتضاف للقايمة اللي هنا. نجرب كمان مرة كنترول وزال، المحاكي قفل وقفل من القايمة هنا معانا كمان، يعني قفل بشكل نهائي. كنترول وزال المحاكي فتح معانا وشغال بشكل طبيعي. نخش تاني على السيتنج، هنا ننزل تحت شوية هنلاقي حاجة مكتوب عليها سكرين شوتس اند سكرين ريكوردنج، وتحتها بشوية مكتوب سيف سكرين شوتس اند ريكوردد فيديو تو ذيس فولدر باي ديفولت. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الملف دوت هيتحفظ فيه اي فيديو او اي سكرين شوت انت تاخدها من خلال المحاكي. طب هو المحاكي بيسجل اساسا عشان يبقى ليه فولدر عشان يحفظ فيها؟ تعالى اوريك. بص يا صاحبي، لو دوست كده شايف العلامة دي؟ لو دوست عليها هيكتب لي هنا كلمة ستارت أو بداية، وفوق فيديو ريكوردنج. يعني إيه؟ يعني أنا لو عايز أصور بالمحاكي من غير أي برامج خارجية هصور، ولكن أنا ما بنصحكش لأن أنا جربتها كتير، يا اللعبة بقى فيها مشاكل يا الفيديو نفسه فيه مشاكل. فأنا خلينا أدوس كده ريكورد. زي ما أنت شايف بدأ تسجيل معايا، بس خلينا أوقف وهروح هنا لاختيار أوبن. أدوس أوبن هيجيب لي الفولدر اللي انا صورت فيه والفيديو اللي انا لسه مصوره حالا اهو. وبكده نبقى خلصنا الجزئيه دي. ننزل تحت شويه هنلاقي لانجوج، ومن هنا تقدر تغير لغه المحاكي زي ما انت عايز. يعني انت لو عندك اخر اصدار من المحاكي العالمي هتقدر تبدل بين كل اللغات دي من غير ما تتعب نفسك في التحويل لمحاكي صيني ومحاكي هندي ومحاكي فيتنامي ومحاكي مش عارف ايه. عندك كل حاجه هنا. هنا ننزل يا جماعه لاختيار كانتري، وهو اخر اختيار معانا واللي من خلاله هتقدر تحول بين مجموعه دول، وعشان كمان تقدر توصل للمتجر الخاص بالدول دي. يعني في العاب مسموح بيها في يو اس مش موجوده في المانيا، في العاب موجوده في الصين مش موجوده مثلا في اندونيسيا. هنا من خلال الاختيار ده كل اللي اقدر اقوله لك دلوقتي، اللي انت لو على يو اس مش هتقدر تلعب غير الالعاب المسموحه في يو اس، لو انت على تايوان او تشاينا مش هتقدر تلعب غير الالعاب المسموحه في البلد دي. طبعا مع مراعاه ان في العاب هتلاقيها زايده لو حولت لكل بلد من دول. يعني في كل بلد من دول ممكن تلاقي عنده العاب زايده عن المتجر اللي احنا شايفينه ده، وممكن تلاقي العاب اقل، وممكن تلاقي العاب تانية خالص. كل بلد وفيها مجموعه العاب مسموحه تتلعب، وفي مجموعه العاب مش مسموحه تتلعب فيها. هنا بقى يا شباب نروح لقائمه انجن، وهي القائمه المهمه جدا عندنا في حلقتنا النهارده، واللي كل الناس مش عارفه تظبط الاعدادات بتاعتها منين، وكل شويه تخش تتفرج على فيديو شكل سواء ليا سواء ليوتيوبر تاني عايز تظبط اعداداتك وما انتش عارف. فانا شفت ان الحل الصح فيها ان انا اشرح لك كل اعداد بيعمل ايه، ولكن هقول لك على حبه معلومات خفيفه كده واحنا بنتكلم هتخليك تعرف تظبط اعداداتك انت بنفسك مع اي محاكي تاني كمان. يعني انت لو بتلعب على اي محاكي تاني وقدامك نفس الاختيارات دي هتعرف تختار الاختيارات اللي تناسب جهازك، ولكن طبعا عايزك تركز معايا. شوف يا صاحبي، اول حاجه هتلاقي مكتوب فوق سكرين ريندرنج مود، ولما جينا اتكلمنا عن الموضوع ده او تقريبا جميع فيديوهات اليوتيوب لما بتيجي تتكلم عن الموضوع ده تقول لك لو المعالج عندك اعلى من كارت الشاشه هتختار اوتو، لو كارت الشاشه اعلى من المعالج هتختار دايركت اكس بلس، لو جهازك ضعيف هتختار اوبن جي ال بلس. فانا خليني دلوقتي اقول لك على حركه بسيطه هتعرف بيها بالظبط انت المحاكي عندك شغال على ايه على الجهاز، وهتيجي تختار نفس الاختيار من هنا. انت اول ما تفتح اللعبه، اول ما تفتح بابجي موبايل بالشكل ده، او انت حتى بره المحاكي بالشكل ده، هتيجي تضغط على الثلاث شرط دول وتنزل تحت خالص تدوس about. طبعا هنا فتح لي قائمه مكتوب عليها current engine AIO engine UI version، والفيرجن بتاع اليو اي بتاعي والاب ماركت والفيرجن بتاعه. هنا بقى الاختيار المهم ريندرنج انجن، هنا مكتوب عندي دايركت اكس بلس، فانا هطلع اختار دايركت اكس بلس. هنا نروح للاختيارات دي، والاختيارات اللي محيره العالم كله علشان تقريبا كل الناس بتخش تقول لك اختار واختار واختار واختار، وما بيشرحلكش بالظبط ايه اللي انت بتختاره. ففي الحلقه دي احنا هنشرح لك معنى كل اختيار فيهم، وبعد ما تعرف معناه بيتهيألي انت هتبقى قادر ان انت تختار الاختيارات المناسبه لجهازك بنفسك. اول اختيار معانا وهو enable render cache، والاختيار ده يا جماعة عبارة عن ذاكرة مؤقتة بيستخدمها المعالج علشان يوصل للملفات الخاصة باللعبة اللي انت بتلعبها وملفات المحاكي بشكل أسرع، وكمان بيتم تخزين فيه الصور المؤقتة اللي انت بتشوفها بشكل متكرر علشان مش كل مرة تشوف نفس المنظر يحصل عندك ريندر واللعبة تبتدي تحمل من تاني. الاختيار ده بيسمح للعبة اللي هي تخزن الصور دي أو الملفات دي في ذاكرة عشوائية علشان المعالج يوصل لها بسهولة، مش كل مرة يبتدي يحملها. هنا يا جماعة تاني اختيار معانا وهو فورس جلوبال ريندرنج كاش، والاختيار ده يا جماعة بيسمح للمعالج بتاعنا بتقسيم
الذاكرة العشوائية بالشكل المناسب ليه علشان يقدر يوصل للملفات اللي احنا بنستخدمها بكثرة او الصور اللي بتظهر قدامنا بشكل متكرر بسرعة. يبقى احنا عندنا الاختيار اللي فوق خزن الصور والداتا المتكررة، الاختيار اللي تحت قسمها علشان المعالج يقدر يوصل لها بسهولة. يبقى كل ما المعالج عندنا هيحتاج حاجة هيروح للمكان اللي هو عارفه في الذاكرة العشوائية دي، هيروح يجيب الملف ده ويعالجه لنا بشكل اسرع، بدل ما تكون الذاكرة دي مش منظمة والمعالج علشان ياخد ملف منها هيقعد يدور في الذاكرة من اولها لاخرها. لا، الاختيار ده بيخلي المعالج يقسم الذاكرة علشان يقدر يوصل للملفات اللي هو محتاجها بشكل سريع ومرتب وسهل، وبالتالي مش هيحصل معاك ريندر في الالعاب. وهنا بالنسبة للاختيار الثالث وهو الخاص بالجي بي يو، الاختيار ده يا جماعة لو علمت عليه انت بتقول للجهاز شغال للعبة بشكل اساسي على كارت الشاشة، يعني تكون اولوية كارت الشاشة للعبة. صحيح ده بيديك فريمات زيادة لو انت كارت الشاشة بتاعك قوي، ولكن لو جهازك ضعيف هيجي عليك بالسلب وهيقلل لك الفريمات. فانا بنصحك لو جهازك قوي فعله، جهازك ضعيف شيله. وفي الاول وفي الاخر انا بشرح لك معنى الاختيارات وانت اللي عليك تحدد. فاحنا خلاص بالنسبة للاختيار الثالث قلنا لو شغلته او عملت عليه علامة صح انت بتدي امر لجهازك ان اولوية كارت الشاشة تكون شغالة للمحاكي ولعبة ببجي موبايل او اي لعبة تانية انت بتلعبها عليه. فاحنا قلنا خلاص الاختيار ده لو علمنا عليه يبقى احنا بنقول لكارت الشاشة انت مهمتك الاساسية معانا المحاكي والالعاب اللي احنا بنشغلها عليه. نروح مع بعض الاختيار الرابع واللي مكتوب عليه enable rendering optimization، والاختيار ده يا جماعة مسؤول عن اولويات الظهور في اللعبة. يعني ايه اولويات الظهور في اللعبة؟ انا هقول لك. انت دلوقتي يا صاحبي لما بتيجي تبص على سكواد او سكواد بيبص عليك بيبقى قدامك حبة صور. ايه هي حبة الصور دي؟ مباني، عربيات، شجر، زائد السكواد اللي بيتحرك عليه. الاختيار ده لما بتيجي تفعله بتحدد اولويه الظهور للانمي. يعني ايه اولويه الظهور للانمي؟ يعني انت لو في سكواد بيبوش عليك او انت بتبوش على سكواد وفي مثلا شجر لسه ما رندرش او كفر لسه ما رندرش، انت الاولويه بتاعت اللعبه طول ما انت مفعل الاختيار ده ان هو يظهر لك الانمي دول في الاول، ما يروحش يرندر حاجه غير الانمي، وبعد كده يبتدي يرندر لك المباني والعربيات والشجر. وده بيحصل مع ناس كتيره جدا، يقول لك الشجر بيختفي، المبنى بيختفي، طول ما قدامك انمي هو هيرندر لك الانمي قبل ما المباني تظهر قدامك حتى. يعني انت لو في مكان معين بتفتح سكوب لقيت المباني لسه بترندر، اعرف ان في انمي قريبين منك او اعرف ان في ناس قريبين منك، والمحاكي بيرندر لك الناس دي قبل ما يرندر المباني. كده خلصنا رابع اختيار معانا. نروح لاخر اختيار وهو enable virtual sense، والاختيار ده مسؤول عن مزامنة الفريمات الخاصة باللعبة والمحاكي مع شاشتك. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انت بتقول لو علمت على الاختيار ده لو شاشتي 60 انا مش عايز فوق 60 فريم، ولكن عايز اللعبة تحافظ على المستوى بتاع ال 60 فريم. طبعا مع بابجي موبايل الموضوع مختلف، الفريمات بتنزل. يعني انت لما بتعلم على الاختيار ده لو جهازك عالي بتلاقي الفريمات نزلت. الاختيار ده جميل جدا مع الاجهزه الضعيفه علشان بيرفع لهم كام فريم. مش هقول لك بيرفعهم ل 60، لا هو بيرفع لهم كام فريم، لان اللعبه طول الوقت بتحاول توصل لل 60 فريم اللي انت شاشتك اساسا بتدعمهم. وننزل مع بعض الاختيارات اللي تحت. اول اختيار معانا انتي الايزنج او مضاد التشويش. الاختيار ده يا جماعه مسؤول عن تنعيم الصوره في لعبه ببجي موبايل. يعني تنعيم الحواف. يعني ايه تنعيم الحواف؟ يعني لما تيجي تبص على مبنى ما تشوفش الحواف بتاعته مبكسله، لما تيجي تفتح سكوب مثلا على شباك مثلا العماره العاليه بتاعت ميدستن ما تلاقيش الشباك فيه بكسلات من الجنب، تلاقي الصوره ناعمه، الحواف بتاعته ناعمه، وبالتالي هتقدر تحدد الانمي بشكل اسهل. ولكن طبعا الاختيار ده لو جهازك ضعيف وفعلته انت بتبوظ الدنيا. انت لو جهازك متوسط حاول تجربها بلانسد. لو لقيت ان في تحسن في اللعبه او الصوره على الاقل بقت واضحه ولكن الفريمات ثابته فخليك عليها. حسيت ان الموضوع غلس معاك وبيضايقك ارجع رجعها اوف تاني. ولكن طبعا لو جهازك يسمح لك ان انت تخليها الترا خليها الترا. طبعا لو خليتها الترا الموضوع بتاع الرؤيه هيختلف معاك جدا، لان كل الصوره هتبقى ناعمه معاك وهتقدر تحدد اماكن الناس بسهوله. ولكن زي ما قلنا طبعا لو جهازك عالي او متوسط تبتدي تجرب في الخيارات دي، لو جهازك ضعيف خليها اوف زي ما هي. هنا يا جماعه ننزل لاختيار ميموري وهو المسؤول عن عدد الرامات اللي انت عايز تخصصها للمحاكي يشتغل بيها اثناء ما انت بتلعب. طبعا لو جهازك متوسط او ضعيف نصيحه مني سيبها اوتوماتيك، ولكن انت حر. يعني احنا بنشرح دلوقتي وظيفه كل اعداد وانت هتخش تعمل التركيبه اللي شايفها تناسب جهازك. انا بالنسبه لي بسيبها اوتوماتيك. هنا ننزل للبروسيسور واللي تقدر تختار منه عدد معين من الكورز المحاكي يستخدمهم اثناء ما هو شغال او اثناء ما انت بتلعب عليه. طب اعرف الكورز دي منين؟ هتيجي تضغط كليك يمين من هنا على الشريط اللي تحت بتاع الستارت وهتيجي تدوس تاسك مانجر، ومن التاسك مانجر هتروح تدوس بيرفورمانس، وتيجي هنا من البيرفورمانس هتنزل هتدوس على السي بي يو وتشوف هنا مكتوب كورز كام. يعني انا هنا مثلا كورز 4 لوجيكال بروسيسور 8، انا 4 كور لوجيكال 8 وده اللي ظاهر قدامي. ولكن برضو انا بسيبها اوتوماتيك، ومن بدايه ما حملت اللعبه لحد دلوقتي سايبها اوتوماتيك علشان دايما في علاقه قويه بين المعالج والرامات في نقل الداتا. فانا سايب الميموري اوتوماتيك والبروسيسور اوتوماتيك عشان اللعبه تستغل اللي هي عايزاه من الرامات على حسب احتياج البروسيسور. يعني ايه الكلام ده؟ يعني احنا فوق هنا قلنا لما اللعبه بتيجي تفتح عندك بتبتدي تتقسم للملفات في الذاكره العشوائيه بتاعتك، والمعالج بيبتدي يستدعي ملف
وقت ما هو محتاجه او حسب اولويته. فانا هنا سبت للمحاكي المساحه الكامله من الميموري والبروسيسور، عدد الكورز اللي هو يستخدمهم علشان يقدر ينقل ملفاته بسهوله، ومن غير ما انا اكون محدد له عدد معين او ليميت معين هو ممكن في وقت من الاوقات يحتاج اكتر منه. والمشكله ده يا جماعه بتخلي اللعبه تفصل معاك، يعني انت تبقى بتلعب فجاه تلاقي اللعبه خرجت ليه؟ في داتا المعالج مش قادر يوصل لها، او انت عامل ليميت للداتا، الرامات او الذاكره العشوائيه بتاعتك مش قادره كمان تفتحه، فانت المعالج عندك مش لاقي الداتا اللي يعالجها، فبالتالي اللعبه بتقوم خارجه. فانا ليه اعمل كده؟ لا، انا بسيبها اوتوماتيك واوتوماتيك، وارجع واقول لك انت ليك حريه الاختيار. هنا بالنسبه للريزوليوشن، وده خاص بالريزوليوشن شاشتك، هتيجي تضغط على الديسكتوب بالمنظر ده وتنزل تدوس ديسبلاي سيتنج. اول ما هيفتح ديسبلاي سيتنج معاك هتنزل تحت شويه هتلاقي حاجه مكتوب عليها ديسبلاي ريزوليوشن، هتيجي تفتح السهم كده ودور على الكلمه اللي هنا اللي مكتوب جنبها ريكومندد. انا عندي الريكومندد 1920 في 1080، بالتالي ده افضل حجم لشاشتي، فهاجي احطه هنا 1920 في 1080، ودي ما فيهاش اي لعب، يعني مش ممكن تعملها اقل ولا اكتر، بالعكس الاختيار ده احسن اختيار بيثبت لك فريمات، هو نفس اختيار شاشتك او نفس الريكومندد اللي احنا جبناه من هنا، ده افضل اختيار بيثبت لك فريمات اللعبه، وكمان بيحل معاك مشكله الدمج الوهمي اللي الكل بيشتكي منها. هنا يا جماعه بالنسبه للسكرين دي بي اي، والموضوع ده ناس كتير اختلفت عليه، ولكن انا هقول لكم عناه بشكل بسيط كده، وانت من خلاله هتقدر تحدد انت ايه افضل اختيار ليك. طبعا انت لو فتحت القائمه هتلاقي موجود فيها ارقام من اول 120 ل 480. الدي بي اي ده يا جماعه مسؤول عن حساسيه الماوس في الالعاب، ما تقوليش حساسيه الماوس بتاعه الويندوز هي حساسيه الماوس في المحاكي، لا دي حاجه ودي حاجه. انت كل ما هتعلي الدي بي اي من المحاكي هتلاقي استجابه الماوس معاك في الالعاب بقت اسرع، وكمان تركيز الحركه بتاعه الماوس بقت ادق، ولكن مش لكل الاجهزه، يعني مش هينفع يكون جهازك ضعيف او في بدايه فئه المتوسط وتروح تعملها 480، الموضوع ده هيعمل لك مشكله جامده جدا. ولو جينا نشرح الموضوع بشكل عملي شويه هنقول ان الدي بي اي هو حساسيه الماوس بالالعاب، او استشعار حركه حساسيه الماوس بالالعاب، وكمان تقليل البكسلز في الصوره. هنا يا جماعه بالنسبه لاختيار بلاي باك ديفايس، والاختيار ده المسؤول عن تشغيل الخلفيات الصوتيه في اللعبه، وعلشان تقدر تسمع الصوت ده لازم تكون من هنا مختار الهاردوير اللي انت بتستخدمه. يعني انا كل ما بفتح بابجي ببقى لابس هيدفون، فدخلت اخترت السبيكر اللي هي اليو اس بي اللي انا مركبها حاليا في الجهاز، وكمان في الريكوردنج اخترت نفس الاختيار علشان اقدر اتكلم مع الناس من خلال الديفايس اللي انا مركبه او السماعه اللي انا مركبها. هنا نروح لتالت قائمه معانا وهي قائمه موديل، والقائمه دي المحاكي او الدعم بتاع المحاكي وفرها لنا لمجموعه العاب مش لكل الالعاب. يعني ايه المجموعه العاب؟ انا اقول لك، ببجي موبايل في الفتره الاخيره بدات تدعم 90 اف بي اس، ولكن المحاكي ما كانش عليه 90 اف بي اس، او ما كانش عليه نظام اندرويد بيدعم ال 90 فريم في الثانيه. فالمحاكي لما شاف ان بقى عليه العاب بتدعم ال 90 اف بي اس او 90 فريم في الثانيه، هو كمان نزل نظام اندرويد بيدعم 90 فريم في الثانيه عشان حضرتك تقدر تلعب الالعاب دي عليه. وزي ما انت شايف لو فتحت هنا هلاقي مجموعه من الانظمه، ولكن خلي بالك خلي بالك خلي بالك، لو حاولت من على الاختيار ده ودخلت اللعبه مش هتلاقي اختيار ال 90 فريم في الثانيه. يعني انا لو اخترت اي اختيار تاني ودخلت اللعبه ودخلت على الجرافيك حتى لو عاملها سموث مش هيظهر لي اختيار ال 90 فريم في الثانيه. نروح لقائمه جيم، هنا عندي بابجي موبايل لان انا مسطب بابجي موبايل، بس لو انت مسطب لعبه تانية هتلاقيها ظاهره كمان معاك، وتبتدي تختار اعداداتها زي ما انا هقول لك كده. هنا الجيم ديفينيشن مكتوب جنبه recommended to high end computer users only. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انت حضرتك من الاخر كده لو جهازك متوسط عالي ابتدي العب معايا في الاختيارات دي، جهازك ضعيف سيبها على زي ما هي او الديفولت بتاعها، واللي في الغالب هتلاقيه اس دي 720 ما تلعبش فيه، وهو كاتب لك جنبه كمان ديفولت ديفينيشن. فانت لو جهازك ضعيف اول ما تسطب المحاكي هتلاقي اس دي 720 ما تلعبش فيها. جهازك متوسط اتش دي 1080، جهازك عالي ربنا يبارك لك يا صاحبي حطها اتش دي 2K. هنا خلصنا من الاختيارات دي، طبعا انا جهازي متوسط فسايبها اتش دي 1080. هنا ننزل للجرافيك كواليتي، وده من خلاله هتقدر تختار جودة الصورة اللي انت شايفها جوه اللعبة. هنا بالنسبة للجرافيك كواليتي ودي كلنا عارفين اللي هي جودة الصورة اللي احنا بنشوفها، وهنا المحاكي مقسمها لنا من اوتوماتيك لحد اتش دي، او خلينا نقول بشكل ادق من سموث لحد اتش دي، واختيار اوتوماتيك علشان لو انت مش عارف ايه المناسب لجهازك هتيجي تعلم عليه وتسيبه وهو المحاكي هيحدد ايه المناسب لجهازك بالظبط. هنا طبعا كل ما هتعلي كل ما هتاخد صورة اوضح من اللعبة، انا بالنسبة لي بعملها اتش دي. هنا خلصنا القائمة دي وننزل لاخر حاجة وهي الاف بي اس، ومكتوب جنبه this setting take effect next time you enter the game. يعني انت اي تغيير هتعمله في الاختيار ده مش هياخد التغيير ده، او المحاكي مش هيحفظ التغيير ده الا لما نقفل المحاكي خالص ونعيد فتحه من جديد. وخلينا نشرح بسرعة عن الاف بي اس. هنا حاطط لك الديفولت، او خلينا نعمل اللي احنا مش شايفين الديفولت دلوقتي. هنا سايب لك اوبشن من ال 30 40 60
90 فريم على الثانيه. طب احنا نختار بين الاختيارات دي يا صياد ازاي؟ انا هقول لك. بص يا صاحبي، انت لو عايز يوصل لك 30 فريم في الثانيه هتيجي تعلم على 30 فريم، 40 فريم في الثانيه هتيجي تعلم على 40 فريم، 60 فريم في الثانيه كذلك، 90 فريم في الثانيه لو شاشتك بتدعم 144. ولكن انا في الاختيار ده بالذات انا بسيبه ديفولت، عشان الاختيار ده كل ما بعليه حرفيا بيحصل معايا زنه غريبه، ولما جربت اثبته على 60 اكتر عدد فريمات كان واصل لي 60. فانا لما خليته ديفولت مع كل الشروحات اللي احنا عملناها قبل كده او البرامج اللي انا عرضتها لكم واللي انا شخصيا بستخدمها لحد دلوقتي، بيوصل لي ما بين ال 62 و 72 فريم. فالموضوع ده جميل جدا ومريحني جدا. وبكده يا جدعان نكون انتهينا من شرح جميع اعدادات المحاكي. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم وفادتكم. قبل ما تكون عجبتكم، لو فادتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك للمقطع وسبسكرايب للقناه وتفعل جرس الاشعارات. وكمان لو عندك واحد صاحبك عنده مشكله مع المحاكي اتمنى تعمل له شير للحلقه انك تفيد حد تاني. ده حاجه جميله جدا مش حاجه وحشه خالص. اشوفكم في حلقه جديده. سلام يا احلى ناس.